اول شيء هذا البترول صبينا شويه زدناه، عندنا بترول في الطفايه. اوكي، الحين شو بنسوي؟ صلب الجقاره كبريت. خلينا نولع الصلب اول. اوكي، هذا الصلب الحين بنحطه في البترول. نسمي بسم الله ونحطه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في مقطعنا لهذا اليوم. شفتوا اللي شفتوه توه؟ آخر شيء الكليب، نبغى نعرف هل هذا اللي بيستوي ولا مو بهذا اللي بيستوي. فاليوم عندنا شيئين نبغى نعرف العلاقة بينهم، اللي هم صلب الجقارة والبترول. فخلنا نراويكم التجربة اللي بنسويها اليوم إن شاء الله. بس قبل ما نسويها أبغى أكلمكم عن موضوع صغير جدا ما بياخذ من وقتكم وايد. أبغى أكلمكم عن الجقارة. الجقارة طبعا على الكرتون دائما تشوفون تحذيرات، مثلا هنيك كاتبين دخان التبغ يؤذي الجنين وقد يؤدي إلى نقص الوزن عند الولادة أو الولادة المبكرة. في بعض الكراتين الثانية تحصلون مكتوب إنه يؤدي إلى السرطان إلى آخره إلى آخره. فخلني بس أخلي هاي الدقيقة توعوية عن التدخين. التدخين أبغى أقول لكم عنه بعض الأرقام. أول شيء، تعرفون ليش التدخين مش ممنوع مع أنه يتكلمون عن أضراره وكذا؟ لأنه يدخل في السنة يمكن قريب ال 35 مليار دولار، أكثر عن ماكدونالدز ومايكروسوفت حتى ويا بعض. ثاني شيء، شو أضراره فعليا؟ شو أضرار التدخين؟ أبغى أقول لكم شيء، هالصلب اللي أنتم تشوفونه 90% من حالات الوفاة بسبب سرطان الرئة بسبب هذا في الولايات المتحدة الأمريكية، بسبب هذا الصلب اللي هو التدخين. مو بس هذا، 1 من 5 حالات أو من 5 وفيات في الولايات المتحدة الأمريكية سببها التدخين. وآخر شيء بقول لكم إياه ويمكن تنصدمون منه، إن لو حسبنا الوفيات الناتجة عن الإيدز والمخدرات وحوادث الدراجات النارية وحوادث الأسلحة والكحول، بتلاحظون ان الجقارة تجيب راسهم كلهم. الجقارة روحها تقتل الناس سنويا اكثر عن هاللي تكلمنا عنهم ويا بعض. لكن هدفنا اليوم مو بان احنا نقول لكم والله الجقارة شيء زين وان هي امنة او ان هي كذا او ان الى اخره. هدفنا بس ان نحن نكتشف شيء عن الجقارة بنتكلم عنه الحين ان شاء الله. الحين خلينا ننتقل للتجربة. التجربة هي نبغى نجرب شو يستوي لو حطينا صلب جقارة والع في البترول. دائما نشوف في الافلام واحد فر الصلب في البترول وانفجر والدنيا اختربت وهذا، فنحن نبغى نجرب نشوف هل هالشيء فعلا يستوي ولا لا. نبغى نعرف هل البترول طفاية جقارة ولا قنبلة موقوتة بالجقارة. هذا اللي نحن نبغي نعرفه اليوم. بداية اللي بسويه انا رابط ايدي، برش الرباط بماي، لابس قفاز بعد نفس الشيء اساسا انه اذا احترق البترول ايدي ما تحترق. فاللي بسويه اني انا بحط هالصلب في البترول. اول شيء براويكم ان هذا بترول عن طريق اني انا اصب شويه هني على الارض واولع فيه بالكبريت حسب براويكم انه يحترق فتعرفون انه بترول. عقب بحطه هني وبطفي الجقاره بالبترول. هذا عشان تعرفون انه هو بترول. خلينا نرش الماي ونطفيه. هذا شيء بعد غلطت فيه انا، المفروض ما ارش عليه ماي لان البترول ويا الماي يمتد اكثر. كان مفروض انه يا بطفايه او بالرمله. فالحين طفيناه، بس بنصب البترول مره ثانيه في الطفايه وبنشوف شو بيستوي لو حطينا صلب جقاره داخل. الحين يبنا طفايه، تعلمنا الدرس، بنخليها هني حق السيفتي. وبنبدا نصب البترول في الطفايه الثانيه وبنشوف شو يصير يوم نحط الجقاره في البترول. اول شيء
هذا البترول صبينا شوي زدناه، عندنا بترول في الطفاية. اوكي الحين شو بنسوي؟ صلب الجقارة كبريت. خلينا نولع الصلب اول. اوكي هذا الصلب الحين بنحطه في البترول. نسمي بسم الله ونحطه. شوفوا شو استوى. هذا اللي استوى. الجقارة انطفت بالبترول. خليني اشرح لكم ليش هالشيء يستوي. راس الجقارة مو بحار كفاية انه يولع في البترول. الحرارة مو بكافية، خاصة انه ما ينشفط. في مرة سووا تجربة من جامعة 2000 محاولة يفرون جقارة في بترول ما يلبق. ليش؟ لعدة اسباب. اول شيء اكثر شيء قابل للاشتعال في البترول مو بالسائل نفسه، هي الغازات اللي تطلع اللي يسمونها الفيومز. في مكان مفتوح مثل هذا او مثلا محطة البترول وايد صعب ان الجقارة تقدر تلبق في الفيومز هاي او في الغازات هاي اللي تطلع من البترول، لان المكان مفتوح. هاي لازم تكون في مكان مثلا يمكن لو مسكر يمكن تستوي. لكن صلب الجقارة روحه ما يقدر يحرق البترول. لكن طبعا هو مثل الكبريت او الولاعة. الكبريت او الولاعة بتخليه يشب على طول، اما الصلب مو بحار كفايه. وفي غيرهم بعد شيء يقولون السبب هو ان صلب الجقارة يكون عليه رماد، من الاحتراق اللي جالس يسوي يكون فيه رماد، فبالتالي الحرارة تقل بعد اكثر، فما يكفي انه يشب في البترول. فبهذا نكون عرفنا ان الجقارة نفسها ما تكفي ان تشب في البترول. لكن هذا شو بسم الله لكن شو عرفنا؟ ان الولاعة او الكبريت بيشبون في البترول. بهذا نكون خلصنا تجربتنا. اذا حد عنده اي استفسار اي تعليقات اكتبوا لنا اياها تحت وبنشوفها وبنرد عليكم باذن الله. اذا ما مسوين لنا فولو في حسابنا على الانستغرام ادخلون الانستغرام قلت بيرفورمانس، سووا لنا فولو هناك، وفي حتى واتساب جروب مسوينه حق القناه. واذا حابين ونحن وايد نتشرف بهذا الشيء انكم انتم تتابعونا على قناه اليوتيوب. الله يحفظكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.